عليكم شباب، قبل ما نبلش الفيديو رجعت لكم بقناة هذا الشخص واللي هو اكتر شي دعمني بهاليوتيوب، وبشكره كتير لهالشخص. خلينا نشوف كم مشترك عنده. عنده مشتركين شباب، مشتركين. انا واحد من متابعيني يكون عنده مشتركين. الكل يروح يشترك بقناته، خلي يجيب 10 مشتركين، وان شاء الله راح اصور معه Free Fire، راح اخذ رقمه انزل Free Fire. صحيح حسابي هذاك راح، بس خلاص باخذ رقمه وبلعب معه Free Fire معكم، بنقعد مع بعض وبنلعب. هلا رح نروح على Minecraft، في شخص مميز معنا هلا، وخليكم مع الفيديو. ورجعت لكم بعد ما نقلنا على Minecraft وفتنا في Minecraft، واليوم معنا ضيف. مين معنا؟ نور. هيه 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 حبيبي والله Minecraft طلعتني. ياه. وقفت الفيديو. Minecraft طلعتني يا شباب. شو Minecraft طلعتني؟ وانا كمان. طلعتك الك كمان؟ يا حبيبي. على الشبكة عندي زبطة. شباب هلا اول فيديو رح اسويه هلا Minecraft، واللي بعده سوي رح يجيكم فيديو Roblox بحي الله لعبة، انا واختي طبعا كمان. بعد ما صاروا تليفوناتنا هدول كيفنا. شباب اذا بدكم Among Us انه اكتبوا لي بالتعليقات. حتى Among Us انا واختي كمان يعني. والله اليوم والله مرضان كتير. واسف شباب على السحبة، صحيح والله ما قلت لكم اسف على السحبة، كنت عم بظبط وعم انه كنت مرضان كمان، عم بظبط الفيديوهات وعم بفكر ايش اساوي وهيك، حتى كنت مرضان كتير انه مشي. كنت بشوف كمان ابوي اشترى تليفون، ونحن انا هدول التليفون قلنا ليك كنا عم نظبطهم، كنا عم نساويهم. سوي دخلتي معك. شباب انه ب Minecraft لا في رابط Discord ولا لا في رابط Discord ولا في شيء. هلا يا اختي جنبي، بس جنبي بالحقيقة وجنبي ب Minecraft، يعني عادي انه ما عم بحكي معها من على الميكروفون، هي جنبي. حتى عمرها انه صغير، صحيح عم بتصور مع وحدة صغيرة مثلا عمرها 9 سنين، صحيح عم بصور معها، بس انه عادي اختي بتضل اختي، انا عندي عادي. نور، مين ضيفة اليوم؟ نور. اخت مين؟ علي. ياي. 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 ما بدي خلاص، يلا يلا خليكم مع الفيديو. ورجعت لكم بعد ما فهمنا، بعد ما قلبنا الكاميرا علينا. نور هي بتذكرني بواحد، بوحدة. اللهم صل على النبي، الشبه فل. طلي وقفي جنبها نور. اللهم صل على النبي، الشبه فل. ايش بك؟ تشبهيها للبقرة كتير. والله ايه، والله ايه. اطلعي. شباب هدول الجيران. شو نور؟ رجع عيد ايش قلت؟ تشبهيها للبقرة. شو يعني؟ اسف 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 بدي لقدام. خلاص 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 بدل ما خلاص. نموت من رسمنا بمكان بعيد. اي والله خلاص. خلاص رجع مكانه. خلاص. خذ لحم موسى جوعان. يا روحت جوعي. أنا نص قلب. ليش بتكذبي نور؟ سرقت اللحم. هاتي اللحم ولك. لا تاكلي لا تاكلي لا تاكلي. هاتي الاكل وليه؟ هاتي انا بقسم. في ثلاثة، تنتين إلي وحدة إلك. هاتي معلش، هاتي هلا، هاتي انا بقسمهم. هاي اللحم. نور في هدية، دير وتشيك. السلام عليكم. نور. وقفي. لا اقتل هذا. هذا مش بهيك. بس بقى بس بقى، طلع علي لك، طلع علي. روحي شوي، روحي شوي. استني، وقفي وقفي دقيقة، وقفي دقيقة، وقفي دقيقة. لا تتحركي، ها لا تتحركي، لا تتحركي. فيك تتحركي. أعطيتني يعني شوية زبالة. اللي هو هيك شي. أعطيتك لحم ولا؟ أخذته. ضل معك لحم ما؟ بس بدي أطبخ اللحم. في كهف جنبنا، هذا كهف. في هون خشب معي. طبيت، امشي يلا. نروح على الرحلة الكهفية. إيه الأغراض يا عمر. تعالي. روح جيب الأغراض. هاي فيهم معلش. منيح في خشب. ما في عنا، ما عم بشوف. بدنا torch. Torch ما في torch. دقيقة. رحلة كهفية أنا كتير بحبها. أعطينا خشب وليه؟ مثلا إنه فيها مغامرة. نور هذا خشب. خشب أسود ولا برتقاني؟ هاي يلا شي هاتي. خشب. ايوه ها هاتي. 5. حلو، من وين جبتيهم؟ من زمان. ليش ما دخلتي معي من زمان؟ دي طالع، دي طالع الفهماني يا شباب، طلعوا الفهماني. شباب لا تسألوني شلون صرت هون وانت كنت بهذاك الفيديو في اخر الدنيا. يا شباب سويت فيديو وخرب معي يوميتها، ما كان عم صور. يا الله هي اكتر من مرة بصور وهيك بصير معي الفيديو بيخرب معي وما بيكون عم صور البرنامج. علي علي تعال وقف قدامي، خذوا هاي لكم الوردة. يسلموا. مو إلك، إلون. لمين؟ لإلون للمتابعين. واللي ما في؟ ايه لا لا خلص لك. يا شباب هي الوردة من نور للمتابعين. شوفوا. اسف. لا تضرب. هي شوفي، هي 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 المتابعين، هي هي المتابعين. ايه ايه المتابعين. وانت؟ لا ما وينك؟ وانت هديك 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 هديك. لا ما وينك، وينك؟ انا هون. لا ما وين؟ لا ما انت، لا ما. لا لا ما، تعي شوي، تعي شوي. هلا بتف عليك. أوه. لا تتفي. يومي. تفت عليكي. اخ. يلا امشي امشي امشي. حاجة تفي يا بقرة. تفي. اخ. قتلتك. لا بتف علي الواطي. جبنا يلا انا نازلة تحت انام. جبت 5 فحم. منيح منيح، جيب جيب جيب. خشب ما معي. خشب معي. هاتي جاي. برتقالي. يلا يلا عم بطلع، بحاول اطلع. خلاص لا بقى تجي، لا بقى تجي. بدك فحم؟ خشب. خشب، جبت خشب. ماشي. أقل نايف للرحلة الكهفية. علي معي عصايات. تعي معي 20، معي 20. معي عصايات فوق 2. هلا بقتلك فيهم. لا لك. هاي يلا امشي. خوف. تروحي انت من جهة وانا من جهة ولا نروح مع بعض؟ أنا مع بعض. يلا امشي نروح من هاي الجهة. عبطتني الكهف إلي. يا ايش قصدك إليك؟ اسف. ايش الصوت؟ في Enderman قريب علينا. شباب في عندي مشكلة، skin نور عندها skin هي. قتلني. كفو نور، يا نور كفو عليكي. بس انت بعيد. ياي. كفو. كفو تعجبني والله. ايش شايفة عندك سيارة؟ لا يقتلني. مكاننا البعيد هذاك الوقت. راح اجيب لك اغراضك. انت كمان وين طيح يا نور؟ عندها خريطة، الخريطة بالخريطة طلع. خريطتك يا أبو. ما بعدها. شلون فيني أصل؟ توصل لنا نور وبترجع لنا. وقف الفيديو يا علي وخلي نور توصل لنا. نور وين صرتي؟ جيت. وريني. لا مكانك. الحمد لله وصلتي نور. Hello. أوه بيضة هدية جبت لك إياها على طريقي. كسري في راسي، طلع لي شيء. وريني بكسره في راسك. تعي. لا لا لا. تعي انا بدي اكسره في راسك، ده شو بده يطلع لي. اعطيني اغراضي. واقفة. ايه حظك سيء، حظك سيء خي. مشان ما مشان تف عليه، تف عليه. تفيت عليكي. تعال تعطيني بيت يا بيت. هدول اغراضي كلهم. استنى جاية. فكرت كبيت لك ال torch. ما تكب والله. يلا. تعي معي من هذيك الجهة، مو من جهتك. هذيك الجهة كان فيها skeleton. ايه قتلته ال skeleton. لا. خلاص بلا تجي من هاي الجهة، فاضي. تعال ننزل هيك من هون. خذ. تشعبي. تعي بس أول شيء نستكشف هذا الكهف. علي. ناخذ هذا ال crafting table وال نور. قلت لك لا تروح. انت اثنين زومبي لك، اثنين. اسف. قتلك؟ ايه انبسطي. اخذ لك اغراضك. لك لك لا تعيفيون. شباب شو صاير لنا؟ عم اموت. يا شباب نوصل وبرجع لكم. هاي شباب بعد ما وصلت انا ونور هلا بدنا ننهي الفيديو مع بعض، وراح ينزل لكم فيديو Roblox كمان حلو وممتع. ما هيك نور؟ ايوه. مو هيك نور؟ هاي فضي شحن كمان تليفون نور. يعني هلا بدنا على الأقل شغلة ساعة وبنرجع دقيقة. هون بنكون وصلنا معكم لنهاية مقطع اليوم. أتمنى يكون عجبكم الفيديو، تنسوا ال like والاشتراك بالقناة وتفعيل زر الجرس ليوصلكم كل جديد. مع السلامة. لا لسه أنا هذا الفيديو لتقولوه قصير وما كان فيه شيء إنه يكفينا، بجيت بس لأعرفكم على أختي، ولأنه عرفتوا إنه راح تصير تدخل معنا بكل الفيديوهات. ونور بدك شي تقولي؟ كم like بدك نوصل؟ 20 like، اشتركوا بالقناة. ايه يعني شباب صغيرة ما بتعرف تحكي على السوا. 20 like قالت، إذا بيوصل الفيديو 20,000 like راح أنزلكم نحن مسوين ساحة PvP أنا ونور. إذا وصل الفيديو 20,000، 20 like قال 20,000، إذا وصل 20 like راح ننزل ساحة PvP، وراح نتقاتل أنا ونور بأدروع الجلد وأسيوفة gold. ويا شباب هذا هلا قلنا لكم 20 like، 20 like ونرجع نسوي فيديو PvP. هون بنكون وصلنا معكم لنهاية مقطع اليوم. أتمنى عجبكم الفيديو، لا تنسوا ال like والاشتراك في القناة وزر الجرس ليوصلكم كل جديد، والسلام عليكم.